السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم فيه طريقة عمل شرابات أو الجوارب بطريقة سهلة وبسيطة. أتمنى يا رب إنها تنول إعجابكم. هستخدم معاكم خيط زي ما احنا شايفين. هنستخدم لونين، هستخدم اللون البينك البامبي وهستخدم الأبيض. انتوا طبعا تقدروا تشكلوا ألوان كتير، أحمر مع أبيض، أصفر مع تركواز، ألوانات كتيرة كتيرة، بالكافيه الفاتح مع البني، كل الالوانات اللي تحبوها. الاورنج مع الازرق، لا سوري، الاورنج مع الاخضر، يعني الاورنج حلو قوي مع الاخضر، اسود مع احمر، ابيض مع احمر يمشي كويس جدا، لبني مع ابيض. هتلاقوا الوان كتير جدا نقدر ندرجها مع بعضها، وانتوا طبعا اذواقكم عاليه جدا. هستخدم الخيط زي ما احنا شايفين. هو ارفع شويه من متوسط السمك، يعني هو مائل مش رفيع، بس مائل للرفيع بالشكل ده. طيب اول سؤال واول حاجه نتعلمها مع بعض في الفيديو النهارده هي يا رندا ازاي اعرف الابره اللي انا هستخدمها للخيط اللي عجبني او اللون اللي عجبني من الخيط. هعرف ازاي الابره اللي هستخدمها رقم كام. عندك طريقتين. الطريقه اللي احنا المعتاده اللي بنشتغل بيها دايما ان تقفلي الخيط بتاعك بالشكل ده وتخليه مقفول كده، وتجيبي الابره اللي هتشتغلي بيها، اي ابره بقى، انت لسه ما عرفتيش الابره اللي هتشتغلي بيها كام. دي ابره رقم 3.5 ملم. عندك سن مدبب في الابره اهو، شايفاه؟ بتدخليه في الخيط وتشد الخيط بالشكل ده. الخيط عمل ايه؟ دخل في الجزء الفراغ ده ومفوض لي حته من سن الابره بره، شايفين؟ معنى كده ان الابره دي اكبر منه، الخيط ما ملاش التجويف بتاعي كله. احنا لازم الخيط يكون ايه؟ قد التجويف، ما يطلعش لبره خالص ويغطيه لسن الابره خالص، ما يدخلش لجوه ويبقى غاطس قوي قوي. الابره دي انا اقدر اشتغل بيها في الخيط ده، الا انها اكبر منه شويه. تعالوا بقى نشوف ابره تانية. دي رقم 3. ندخل بالشكل ده. الابره دي تسمح ان احنا نشتغل بيها في الخيط ده، الا انها برضك اكبر سنه صغنطوطه خالص خالص، بس فعلا تناسب ان احنا نشتغل مع الخيط دوت، يعني الخيط ده يمشي مع رقم 3. طيب لو انا عايزه الشغل بتاعي اضيق سنه او مظبوط قوي، دي ابره رقم 2. عارفين ان لو انا ما عنديش 2.5 على فكره، لو عندي 2.5 كان هو فعلا الرقم الصحيح اللي يمشي معايا. دي رقم 2، شايفين؟ رقم 2 اوكي، حلوه وتمشي معايا في الشغل، بس هيكون الشغل ضيق شويه. ليه ضيق شويه يا رندا؟ عشان هي مغطيه السن، يعني السن صحيح معايا اهو، الفراغ مليان بس السن كمان مش باين قوي، في سن اهي، بس هو ده الرقم الصحيح اللي اقدر اشتغل بيه في الفتله او الخيط ده، 2 او 2.5. طيب الطريقه التانية وطريقه سهله وبسيطه جدا، بس لازم تكوني ماشيه معاكي متر. مش كل الناس طبعا بتبقى ماشيه معاها متر، بس عامه احيانا انا ببقى ماشيه كتير ومعايا متر. لما بكون نازله بشتري خيوط بصراحه او خامات للكروشيه بيكون معايا المتر بتاعي. بجيب الخيط، عندي السنون، بس احنا هنا عند ايه؟ عند السنتيمتر، المكان اللي مكتوب عليه سي ام، سنتيمتر، مش في الانش، مش الاي ان. عند السنتيمتر فيه شروط اهي. بجيب الخيط بتاعي واقف اشوف اول شرطه فين، واقف كده عليه. شايفين الخيط بتاعي؟ الخيط بتاعي عدى اول شرطه طبعا ووقف على تاني شرطه، وهو ما بين 1 و3. اذا انا اقدر اشتغل بابره رقم 2، 2.5، 3 اهو يا جماعه. شايفين اهي الشرطه الاولى والشرطه التانية اهم متغطيين، ورقم 3 انا خلاص داخله عليها او واقفه عندها. اذا انا اقدر اشتغل بابره رقم 3 او 2.5، ودي اصح طريقه طبعا، بس لازم يكون معاكي متر، يعني مش دايما، انا متاكده ان مش دايما هتكوني ماشيه ومعاكي متر. طيب هستبعد 3.5، ورقم 2 مش هشتغل بيه لان انا محتاجه الشغل ايه؟ ما يكونش ضيق قوي. لو عندي 2.5 كنت هشتغل بيها بصراحه، بس رقم 3 ممتازه برضه. تعالوا بقى نشوف البقره نفسها، هل مكتوب عليها الرقم اللي انت ممكن تستخدميه للابره ولا لا؟ عندك هنا طبعا هو كاتب هنا للتريكو، شغل التريكو من 3 ل4. في الكروشيه بتختلف شويه، يعني بتبقى اقل سنتي، يعني زي ما انا قلت لكم رقبه 2.5، مش سنتي يا ربي، نص سنتي، بتكون اقل نص سنتي من نص سنتي لسنتي. حجم الملي نص ملي يا ربي، مش سنتي، لان هي مش بالسنتي الابره. يا اما نص ملي اقل او ملي اقل. انت عندك هنا من 3 ل4. طبعا انا لا يمكن هنا استخدم رقم 4، ممكن استخدم 3، بس طبعا اللي يكون بدايته هنا في التريكو 3 يبقى بدايتي انا في الكروشيه 2.5
او 3 طبعا ده بالكتير، اقصى حد عندي هنا 3. يبقى اتفقنا ده للتريكو من 3 ل4، يعني رقم الابرة 3 او 4. لكن بالنسبة للكروشيه زي ما اتفقنا احنا شفنا الطريقتين اللي هنحدد بيهم سمك الخيط بتاعنا. اول حاجة هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنبدأ نعمل دايرة سحرية. اشتغلت معاكم قبل كده الشراب او الجوارب بطريقتين مختلفتين، يعني واحد بدأناه من فوق لتحت، وواحد بدأته من تحت لفوق، بس الطريقة برضك هتكون مختلفة عن الطريقة بتاعت النهاردة. هعمل دائرة سحرية بالشكل ده، هلف حرف الاكس على ايدي والف الخيط بالناحية التانية. هجيب الابرة بتاعتي، هدخل من تحت اللفة الاولى، اسحب اللفة التانية بالشكل ده، هخرج الخيط من ايديا واتأكد طبعا ان طرفين الخيط داخل الدايرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالبقرة على ايديا عشان نشتغل. هقفل سلسلة، السلسلة دي هي اللي انا بقفل بيها الدائرة السحرية بتاعتي، الماجيك رينج. في نفس الوقت هي جزء من الارتفاع اللي انا هرتفعه. لو انا هشتغل بغرزة عمود بلفة بيكون ارتفاعه 3 سلاسل. هل يا رندا يا رندا هنرتفع 3 سلاسل بعد السلسلة دي، ولا هنرتفع 2 ونكمل بالتالتة بالسلسلة دي تبقى التالتة؟ لا، هنعتبر ان السلسلة دي من ضمن سلاسل الارتفاع، وهتبقى التكملة بتاعتنا، وهكمل عليها 2 بس. انا النهارده هشتغل، اعوذ بالله من كلمه انا، هشتغل بغرزه حشو. اتفقنا؟ فكده كده ارتفاع غرزه الحشو بتكون سلسله، فمش هنرتفع تاني خلاص. هي السلسله اللي انا قفلت بيها هي نفس سلسله الارتفاع بتاعتي. هشتغل داخل الدايره السحريه بتاعتي 6 غرز حشو. بيكون معايا حلقه، بدخل في الدائره بتاعتي الف الخيط واخرج، اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج من الاتنين. كده 1 2 3 4. طرف الخيط القصير بشده بضيق اللي هو سنتر الدايرة. 5 6. هشد بقى طرف الخيط خالص واقفل سنتر الدايرة او مركز الدايرة بالشكل ده. هعمل تزايد. احنا دلوقتي هنشتغل بطريقة التزايد في الدائرة. كنت عامله لكم فيديو خاص طبعا بطريقة التزايد في الدائرة، اللي حابب طبعا يراجع عليه مفيش مشكلة. طريقة التزايد في الدايرة بتكون اني انا الراوند الاولاني كله بعمل عليه تزايد. دي اول واحدة اهي، هشتغل عليها مرتين تزايد، يعني انا بشتغل على الغرزة مرتين. ادي 1 2 في نفس الفراغ، ودي رقم 2 1. بدخل في حرف الفي كامل من تحت الغرزة 2. ده الفراغ رقم 3، باينة اي مكان الغرزة بتاعي اهو. بدخل بيكون حرف الفي كامل على الابرة كده 3. دي 1 2. هو الخيط بيفلت مني ليه؟ رقم 4 1 2. لو ناخد بالنا سمك الخيط مع حجم الإبرة حلو ومتماشي يعني. رقم 5 1 2. رقم 6 1. بسم الله 2. لسه عايزة اوصل المقاس بتاعي. طيب عايزين نعرف ازاي نشتغل على اللكلوك بتاعنا، نحدد المقاسات بتاعته ازاي. وليكن معلش سامحوني في الرسم طبعا اذا كنت مش هعرف ارسم. يعني دي حاجة كده كروكي، انا اسفة طبعا لو مش مظبوطة. هنا عندي ده الطول، طول القدم. الجزئية دي طبعا اللي هي اللفة كلها بقى، احنا هنلف من ورا ومن قدام، نعتبر من ورا وقدام. اللفة دي اسمه دوران القدم، الرجل يعني. دي طبعا المكان ده، دي الاسوره بتاعت اللكلوك. عندي انا عايزين نعرف بقى الطول اللي احنا هنشتغله. انا لو قست مثلا نقول سن 3 شهور بيكون 10 سنتي، 10 سنتي او 10 ونص سنتي طوله.
طول 10 سنتي. نصف دورانه 5، نقول 11 لان هو 5.5 بالظبط، يعني 5.5 سنتي، من 5 ل5.5. عشان كده بقول لكم نقول 11. هو 10، بس انا بقول دايما 11 لان دايما يقول لك نصف الدوران بيكون من 5 ل5.5. ده نصف الدوران. لازم تدي نفسك نص سنتي ايه، تاخدي وتدي معاه كده، عشان المقاسات صراحة بتخدعنا. عندنا الدوران بقى كامل حوالين القدم. لا سوري، ده 10.5. الدوران 11 سنتي. خلاص، الدوران حوالين القدم. انا مش فاكرة المقاسات قوي، بس يعني هي تقريبا كده صح مظبوطة. الطول بيبقى من 10 ل10.5. لا انا كده افتكرت من 10 ل10.5، لان كنت عاملة معاكم المقاس دوت في لكلوك البيبي. من 10 ل10.5. وعندنا نصف الدوران من 5 ل5.5. وعندنا الدوران كامل بيكون 11. اوكي. يبقى انا لما احب اعمل دلوقتي، عايزه اعرف اعمل، انا هفضل اتزايد. دي النقطه اللي عايزه اوصلها لكم، بس عماله اتلخبط فيها. امتى اوقف التزايد بتاعي؟ يعني انا دلوقتي عملت ماجيك رينج. عملت ايه؟ ادي 1 2 3 4 5 6. هي طبعا طلعت مش مظبوطه بس مش مشكله. عملت تزايد فوق كل الغرز. اشتغلت ايه؟ مرتين. عندي المقاس هنا. المفروض ان انا اوقف التزايد بتاعي امتى؟ لما اوصل اللي هو 5.5، نصف الدوران. يبقى انا عايزه 5.5 سنتيمتر عشان نوقف تزايد. انا دلوقتي 5.5 مستحيل طبعا. انا دي كام؟ 2 سنتي لسه. هعمل تزايد تاني. طب التزايد بيكون ايه؟ واحده بدون تزايد والتانية عليها تزايد، واحده بدون تزايد والتانية عليها تزايد، واحده بدون تزايد والتانية عليها تزايد، هكذا لغايه ايه ما اوصل لنهايه الراوند. تعالوا بقى نشتغلها عملي. يبقى اولا عرفنا احنا بنبدأ المقاس بتاعنا ازاي. بتلفي دوران الرجل كامل، بتقسميه على 2. احنا عندنا دوران الرجل كامل 11، قسمناه على 2 بقى 5.5. ال5.5 دي هي نفس المقاس اللي هوقف عنده تزايد هنا. اتفقنا. اول غرزة بدون تزايد كده 1، ورقم 2 هشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. السطر اللي فات كان معايا طبعا بدأنا ب6، زودنا كل الغرز بقت 12، هنا هيبقى 18. 1 بدون تزايد، 2 هشغل فوقيها مرتين، 1 بدون تزايد، 2 هنشغل فوقيها مرتين. ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2، تاني نكرر لغاية نهاية الراوند 6 مرات تكرار. ادي 1 بدون تزايد، رقم 2، 1 2، وهكذا. 1 بدون تزايد، 2 هشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. لا اله الا الله، لما الخيط بيشد مني تحت بيفلت فوق. 1 بدون تزايد، 2 فوقيها تزايد. وزي ما احنا شايفين دايما اخر غرزة عندك لما بتكوني بتعملي تزايد لازم يكون فيها عدد زوجي من الغرز، ده عشان تتأكدي ان العدد بتاعك صحيح. تعالوا نقيس بقى كده. انا معايا 18 ايه غرزة حشو. 3. لسه محتاجة اعمل تزايد تاني. طيب التزايد بتاعي هيكون ازاي؟ 1 1 2، 1 1 2. اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة فيها تزايد. اوكي. هيبقى عندنا كام غرزة حشو؟ 24 غرزة حشو. ادي 1 بدون تزايد، 1 كمان بدون تزايد اللي هي رقم 2، رقم 3 هي اللي فيها تزايد هشغل فوقيها مرتين. بكرر. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 هشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. وبكرر دوت 6 مرات على مدار الراوند بتاعي كله لغاية ما بيخلص معايا الراوند كله.
3 هشغل فوقيها مرتين، وبكمل بكرر. ادي 1 2 بدون تزايد، 3 1 2 1 2 بدون تزايد، ورقم 3 هشغل فوقيه مرتين. ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2. اخر تكرار بالنسبة لي ادي 1 بدون تزايد، ورقم 2 كمان بدون تزايد، ورقم 3 هشغل فوقيها مرتين. ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2. اعتقد ان احنا هنشتغل سطر تاني، يعني قلبي بيقولي كده. هنقيس 4 سنتي لسه. السطر اللي جاي، طب طريقة التزايد في الدائرة هتكون ازاي؟ هتكون 1 1 1 2. اوكي، 1 1 1 2 1 1 1 2 وهكذا. يعني 3 بدون تزايد، ادي 1 2 3 اللي هو 1 1 1، ورقم 4 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. هكمل بقى الراوند بنفس الطريقة وارجع لكم عشان مطولش عليكم. رجعت لكم تاني وكده خلصت السطر بتاعي، وزي ما انتم شايفين المقاس بتاعي من اول الصفر لغاية رقم 5. طبعا احنا اتفقنا ان نصف الدوران بيكون من 5 ل5.5، مش شرط يكون 5 او 5.5، لا، يعني من 5 ل5.5. يعني وصلتي لل5 خلاص اكتفي بكده. حابة تخلي المقاس اوسع تكاية اشتغلي سطر كمان. ده بالنسبة طبعا اللي بيستخدم غرزة الحشو. اللي هيستخدم غرزة النصف عمود يا جماعة السطر هيفرق، واللي بيستخدم غرزة العمود بلفة بردك السطر هيفرق ويفرق قوي كمان. فطبعا احنا لو هتشتغلي بالحشو اوكي مفيش مشكلة انك تزودي سطر كمان، تكملي النص سنتي بتاعك، بس انا مش هزود، انا هكتفي بالسطر ده خلاص، لان هي طبعا مع اللبس الحاجة ايه بتريح. لكن انت لو حابة تزودي نص سنتي اللي هي طبعا الراوند مفيش مشكلة، ده بالنسبة لغرزة الحشو. لو هتستخدمي غرزة تانية ما انصحكيش تزودي سطر تاني، اكتفي بالعدد اللي هيطلع لك سواء 5 او 5.5. طيب احنا في المرحلة اللي جاية هنشتغل على السطر بتاعي كله. احنا اشتغلنا ادي 1 2 3، التزايد بتاعي في رقم 4، فلما بتزايد في رقم 4 بيكون عندي تقريبا 30 غرزة حشو. يعني عندي تزايد كل الغرز 12، تزايد في رقم 2 18، رقم 3 24. ايوه كده مظبوط، 4 الغرزة رقم 4، يبقى عندي 30 غرزة حشو. اذا هشتغل على 30 غرزة حشو بنفس العدد. هنشتغل بقى قد ايه؟ هنشتغل لغاية ما اوصل لتلتين القدم، من اول هنا لغاية هنا هقسم القدم لتلات تلات، تلتين قدام المنطقة اللي هي بتكون لغاية فين. طبعا مش هنقيسها بالمقاسات، انا مش عايزة اقيس بالمقاسات، هشتغل لغاية ما اوصل للجزئية دي، المفصل ده، اتفقنا؟ اللي هي الحتة اللي بتبقى خلاص فصلت، اللي هي بداية الكعب، الحتة دي. هشتغل بقى الطول بتاعي بيكون كله، انا بفضل اشتغل داير على نفس العدد بتاعي. انا معرفش دلوقتي انا هشتغل كام سطر بصراحة، يعني علشان ما اقولش ان ايه ان انا لو مجرباها هقول، انا لو اشتغلت فردة تانية قبليها كنت هقول لكم هشتغل كام سطر. بس برضك انا بقول على اي اساس، على اساس المقاس اللي معايا بالمتر، او على اساس رجل او قدم الشخص اللي انا بشتغل له ايه اللكلوك. انا طبعا حبيت ان احنا نطبقه مع بعض عملي بسرعة، بدون ما ايه ان انا اجرب معاكم فردة لوحدي وكده، لا، حبيت ان احنا نشتغلها كده على طول مع بعضين. يبقى احنا دلوقتي عرفنا اول خطوة بنعملها هي ايه، بتلفي المتر حوالين الرجل، او بلاش تلفي المتر حوالين الرجل. بس لا، لازم تلفي عشان تعرفي. بصي، لو ما عندكيش متر طبعا هتشتغلي الجزئية دي وتتنيها كده، لو لقيتيها خلاص غطت الاصابع ومرتاحة معاكي، غطت الجزئية القدامانية من القدم، يبقى خلاص هو ده المقاس اللي انت هتوقفي عنده. ده بالنسبة يا جماعة للي ما عندهمش متر. اما اللي عندهم متر بتلف رجل حوالين المتر حوالين الرجل كلها من قدام كده، من الحتة دي الدوران اللي هيطلع لك اقسميه على 2، خدي نصه بالظبط، هو ده اللي هتوقفي عنده التزايد بتاعك زي ما اتفقنا. تاني خطوة، الطول اللي انا هرتفعه من هنا، انا خلاص وصلت هنا اهو، من هنا لهنا هو ايه، بس انا طبعا برتفع بقى مجموعة سطور لغاية ما اوصل للجزئية دي، ايا كان عددها، مش هتحددي بقى عدد سطور معين.
لغاية ما توصلي لهنا. هي بيكون تلتين القدم، يعني بالنسبة طبعا للمقاسات اللي بيشتغل بمقاسات هشتغل 7 سنتي ثبات بنفس العدد، 30 حشو. عايزة بقى اعمل معاكم حاجة دلوقتي. احنا هنغير ايه؟ اللون، او ايه، لا خلاص نغير اللون. عشان تغيري اللون لازم تغيري اللون في اخر غرزة كنتي بتشتغليها، اخر حلقتين عندك. انا كمان هشتغل الغرزة الاخيرة تاني. انا كده بشتغل الغرزة الاخيرة، بدخل والف الخيط واخرج كده معايا حلقتين. هجيب بقى الخيط الجديد، اللون الجديد، هلف، سيب مسافة من الخيط والف حلقة بالشكل ده. هدخل في الحلقة دي والف الخيط واخرج منها واقفلها عقدة. امتن واحسن طبعا ان هي تثبت لي الشغل بتاعي. ممكن اشدها الحلقة على طول من غير ما الفها عقدة بداية، بس انا دايما بحب اعمل الخطوة دي. طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم دايما الخيط البينك يا جماعة هيفضل معايا، لاني هدرج اللون، يعني 2 ابيض 2 بينك، 2 ابيض 2 بينك، وهكذا. هشتغل بقى ايه؟ هبدأ اشتغل الغرز الجديدة بتاعتي. هدخل في حرف الفي ويكون معايا فوق الابرة كمان، يعني حرف الفي بيكون فوق الابرة اهو، يكون معايا كمان فوق الابرة الخيط اللي مش بشتغل بيه وطرف الخيط اللي بدأت بيه اهو. وهشتغل ادي 1 2 3 وهكذا بقى. انا هشتغل لغايه ما اوصل لنهايه الراوند، وفي نهايه الراوند هحط الماركر بتاعي تاني، لان خلاص بقى ايه، هشتغل يعني هشتغل كذا سطر بالابيض وهشتغل وارجع اشتغل كذا سطر بالبينك. احنا زي ما اتفقنا مع بعض، انا لو هشتغل دلوقتي بينك بصوا عشان تعرفوا تغيروا كل سطر في البدايه. البينك بيكون معاكي في ظهر الشغل على طول، بحيث ان انت لما تيجي تشديه في السطر اللي بعده يكون سهل عليكي. انا هدخل لو هغير للبينك تاني هدخل والف الخيط واخرج، معايا حلقتين، هسيب الابيض كده ورا وهجيب البينك فوق وهسحب من الحلقتين بالشكل ده، وهكمل بقى بالبينك. يبقى احنا كده عرفنا طريقة تغيير الخيط بالنسبة لغرزة الحشو. انا مش هكمل بالبينك دلوقتي، انتوا عارفين ان انا هكمل الراوند بتاعي كله والراوند كمان اللي بعده باللون ايه الابيض، وبعد كده هبدل، او حتى كمان تلاتة ابيض وتلاتة بينك، تلاتة ابيض وتلاتة بينك. هنفضل ايه نبدل في الالوان كده براحتنا زي ما قلت لكم. حتى ممكن تعملوا الشراب او الجوارب على شكل قوس قزح وتحطوا كل الالوان، اصفر احمر ازرق اورنج احمر كافيه، كل الالوانات ايه الحلوه اللي احنا عارفينها، الاخضر. هنحط كذا لون مع بعض. هكمل بقى السطور لغايه ما اوصل للمقاس القدم بتاعي 7 سنتي، وبعد كده هرجع لكم. المقاس بتاعي بقيسه ازاي؟ بقيس من بداية هنا، انا بقفل الشغل بتاعي كده وبجيب المتر بتاعي هنا اهو في البداية، الصفر بتاعي في البداية كده. هقيس انا كده ايه 2.5 سنتي، لسه انا محتاجة 7، يعني هقف هنا كده يا جماعة، او هي حتى كمان 3 سنتي، يبقى فاضل لي 4 سنتي. هشتغل لغاية ما اوصل ل 4 سنتي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اشتغلنا اكتر من سطر، هقول لكم اشتغلت كام سطر بالظبط. انا سبتكم ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سطر. اتفقنا المقاس اللي احنا هنوصل له اللي هو بيكون الجزئية لغاية الجزئية دي في الرجل، بيكون طبعا تلتين المقاس لو انتي معاكي مقاس. كده احنا عايزين 7 سنتي، انا كده معايا 7 سنتي خلاص اوكي، مش هزود اكتر من كده في الارتفاع. دي كده انا عايزة النص بالظبط. احنا معانا 30 غرزة، هنشتغل 15. هسحب باللون الابيض، نرجع تاني اخر غرزة. انا كده كده لا لسه سايبة الحلقتين. هسيب البينك بس من ورا اهو، وهسحب ايه باللون الابيض. هشتغل بقى ايه 15 غرزة كده. 1 2 3 4 5 6. الخيط البينك في ظهر الشغل يا جماعة اهو، عشان ما نفضلش نقص ايه في الشغل زي ما احنا شايفين انا ما بقصش. كده كام؟ 1 2 3 4 5 6.
7 8 9 10 11 12 13 14 15. نص الشغل بالظبط. بشتغل لغاية نص الشغل اهو، وبعد الشغل بالشكل ده اهو. يا جماعة اللي حابب يشتغل اصغر من المقاس اللي احنا بنعمله ده يشتغل بإبرة رقم 2.5 او 2. كل ما صغرتي الإبرة كل ما صغر الحجم معاكي. يعني علشان لو حد جه يشتغل بخيط وإبرة مثلا بنفس الأرقام اللي أنا اشتغلت بيها دي وطلع المقاس أكبر، فممكن يكون بسبب حجم الإبرة، يعني حركة إيديكي في الخيط، شدة إيديكي للخيط أقصد. حجم الإبرة نفسها ممكن يكون أكبر شوية من سن الطفل. فعشان كده بقولك لو انتي حابة أصغر من الحجم اللي احنا بنشتغله ده هتشتغلي بإبرة رقم 2.5 أو إبرة رقم 2 كمان. بالشكل دوت. احنا فاضل لنا قد ايه بقى على المقاس القدم بتاعنا؟ احنا كده معانا 7 سنتي، محتاجين على 10 3 سنتي. هو ده 3 سنتي هم دول اللي هيكونوا ايه مقاس الكعب. طيب احنا دلوقتي اشتغلنا كام؟ على نص العدد اللي هم 15. اي نص عدد عندك بقى، يعني مش شرط 15 زي دول. على نص العدد الغرز اللي عندك اشتغلتي عليهم باللون اللي احنا اشتغلنا عليه الجديد ده. انا تعمدت ان احنا نشتغل باكتر من لون عشان خاطر ايه؟ يبان الشغل معانا. طيب انا مش هكمل على ال15 التانيين، هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه سلسلة وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهدخل في كل غرزة اشتغل فوقيها ايه؟ غرزة حشو زيها بالظبط. على ال15 غرزة حشو هشتغل 15 غرزة حشو زيهم بالشكل ده. ولما اوصل لنهاية الراوند هرفع سلسلة وهشتغل بردك والف الشغل بتاعي واشتغل على الوش دوت 15 ايه؟ غرزة حشو. هشتغل دوت لغاية ايه؟ لغاية ما اوصل ل3 سنتي او قبل ال3 سنتي بملي ولا ب2 ملي، عشان اخر راوند هنشتغله بطريقة معينة. هشتغل الارتفاع بتاعي بنفس الطريقة، ان انا بمشي كده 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 كده، برتفع سلسلة بمشي على الخط دوت، برتفع سلسلة وادور الشغل وامشي على الخط التاني، وهكذا. طبعا احنا بنشتغل بقى على العرض يعني على الوش والظهر للقطعة دي اللي هو نص الشغل طبعا، لغاية ما اوصل لطول ايه؟ الجزئية دي اللي هي التلت الاخير من الرجلين. احنا اشتغلنا تلتين، فاضل لي التلت دوت هو ده اللي هشتغله. بعد ما قستي على رجل الشخص اللي بتعملي له وصلتي لغاية المكان ده، يعني الرجل دي دخلت وقفت لغاية هنا، ما تزوديش طبعا على هنا عشان مش هينفع تزودي اكتر من كده. هتلاقي الرجل معاكي حاجزه ومش هينفع. اما توصلي للمكان ده تبداي تشتغلي بالطريقه اللي احنا بنشتغلها دي. هرتفع كام سطر انا مش عارفه لغايه دلوقتي كام سطر برضه. هنرتفع كذا سطر، اكتر من سطر، لغايه ما نوصل لل3 سنتي بتوعنا، وهكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني واشتغلت 6 سطور زي ما احنا شايفين، مقاس ال3 سنتي الباقيين من ايه؟ ال10 سنتي. انا كده اهو من هنا بالظبط في النص، نقيس من المنتصف 10 سنتي طول القدم اللي انا ايه محتاجه. طيب انا خلاص مش محتاجه المتر تاني كده، انا قست كل المقاسات بتاعتي. اول مقاس بقيسه الدوران، نعتبر حتى دي بقى الرجل دلوقتي اللي معانا. الدوران بتاع الرجل بقيس حوالين المكان ده كله، بقسمه على 2 عفوا. النص بفضل ارتفع زي ما احنا شفنا في الدايرة بتاعتي لغاية ما اوصل بالمتر بتاعي لنص العدد اللي احنا ايه قسناه، نص دوران القدم. زي ما احنا اتفقنا، احنا كان دوران القدم بتاعنا 11 سنتي. نص دوران القدم من 5 ل5.5، هو 5.5 بالظبط، بس احنا بنقول دايما في تفاوت في المقاسات، يعني من 5 ل5.5. طول القدم عندي 10 سنتي، اذا انا بعمل التلتين للجزء اللي هو الامامي ده والتلت للكعب بتاع الرجلين. احنا لو ناخد بالنا الرجلين نفسها بتكون بالشكل ده، سبحان الله خلقة ربنا. في المرحلة اللي جاية دي خلاص مش محتاجين المتر، احنا بس ايه هنكمل شغلنا. ارتفعت المقاس اللي انا محتاجاه دلوقتي، هاجي كده، ده كده طبعا وش الشغل اهو. اوكي، هقلبه كده بالشكل ده وهجيب الطرفين قصاد بعض. بس طبعا انا مش هعمل الخطوة دي دلوقتي، انا
هرتفع سلسلة وهشتغل بس ايه سطر كده اخير هعمل فيه حاجة. انا عندي كام غرزة؟ 15 غرزة. عايزة اعمل تناقص في المنتصف هنا، فالعدد معايا كام؟ 15. اقدر اشتغل 6 على اليمين و6 على الشمال، بقوا كام؟ بقوا 12. بقى معايا 3، هاخد التلاتة مع بعض. عايزاك انتي توازني ايه التناقص بتاعك بالشكل دوت، ان انتي عايزة تعملي تناقص في التلاتة اللي في النص او في الاربعة اللي في النص، حسب العدد بقى ما يطلع معاكي. كده ادي 1 2 3 4 5 6. طيب عملنا 6 الاولانيين، معايا 3 عايزه اعمل فيهم تناقص اللي في المنتصف. بدخل في الضلع الاول لاول غرزه، والضلع الاول الامامي يعني سوري لتاني غرزه، والضلع الاول اللي هو قدامي ده الامامي لتالت غرزه. اصبح معايا على الابره كام حلقه؟ معايا 3. والحلقه الاساسيه هخرج من التلاتة، الف الخيط واخرج من 1 2 3. اصبح معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منه، وهكمل ال6 غرز بتوعي الباقيين. ادي 1 2 3 4 5. اخر غرزة اهي جاية بميل بكيرف مايل شوية 6. اتفقنا هنعمل ايه؟ احنا شايفين بقى عملنا ايه؟ جت الحتة دي كده شوية، هقفل بقى بس ايه للظهر، يعني انا وش الشغل اهو اهو، هقفل اللي هو الوش ده على الوش ده، وهبدأ ايه؟ هقفل الشغل بتاعي. هاخد الضلع الخلفي ده مع الضلع الامامي للغرزة اللي قصاده، ولف الخيط واخرج من بمنزلقة من كل الحلقات اللي على ايه الابرة. تاني بكرر، باخد الاضلاع اللي قصاد بعضها، انا الخلفي من اللي قدامي والامامي من اللي وراه، اللي قصاد بعض، الضلعين اللي قصاد بعض، والف الخيط واخرج بايه بمنزلقة. تاني اهو بكرر، الضلع الخلفي للي قدامي والضلع الامامي للي وراها، واعمل غرزة منزلقة لغاية ما اقفل الجزئية دي خالص. ممكن على فكرة تستغنوا عن الخطوة اللي فاتت لو هتحسوا ان هي هتعمل لكم لخبطة في الحسابات. بالشكل ده اهو، وكده خلصنا. بقص بقى الخيط، بسيب بس مسافة منه، وبلف الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده. ما تنسيش تنضفي الخيوط بتاعتك دايما، تدخلي من تحت الشغل وتسحبيها اكتر من مرة، تأمني شغلك. وفي النهاية طبعا بننضفها خالص. انا مش عايزة بس اطول عليكم. كده بعد ما نضفنا الشغل بتاعنا هقلب الشغل تاني كده بالشكل ده اهو. شايفين بعد ما خيطنا الشكل قد ايه جميل وحلو. طيب السطر الاخير اللي انا عملته دوت نقصت فيه شويه. نقصت فيه ليه؟ عشان الزاويه دي كده تيجي بالشكل ده، ما تكونش جايه طويله كده على طول، عايزاها تيجي بميل كده شويه، تبقى حلوه كده للطفل ان هو لما يجي يحط رجله تبقى ايه جايه بشكل بيضاوي كده شويه، ما تكونش جايه ايه واحده كده 7 مره واحده. طيب في المرحله دي هنعمل ايه؟ انا الخيط لسه اهو البينك لسه موصول. فاول غرزة بينك عندي هنا هدخل والف الخيط واخرج بالشكل ده، وهشتغل ارتفعت سلسلة، وهشتغل اول غرزة اهو. هشتغل على كل الغرز بقى بتاعتي بالشكل ده داير داير. هلف الدوران ده كله زي ما احنا شايفين. انا كده ماشية على الوش اللي احنا ما كناش اشتغلنا عليه. احنا كده كده اساسا شايفين احنا اشتغلنا ايه جزئية كبيرة جدا من الاكلوك، فاضل بس الجزئية اللي فوق. هشتغل بس غرز حشو على كل غرز الحشو اللي تقابلني اللي باللون البينك، اللون البامبي.
وصلنا لاخر غرزة في اللون البامبي زي ما احنا شايفين اهو، اشتغلت عليها. وعندي اول واحدة اهي، فين؟ لا، اول واحدة تحت اهي، ما تضيعش منكم دايما. اول واحدة اهي من اللون الابيض هشتغل عليها واحدة حشو، وهاجي بقى بالعرض كده هشتغل على كل سطر واحدة، لان طبعا ارتفاع غرزة الحشو سلسلة، اذا هي بردك الغرزة اللي هنشتغلها واحدة في كل واحدة. همشي على كل واحدة. انا اشتغلت كده 1 2 3 4 5 6، والسابع اللي احنا طبعا ما ننساش ان احنا اشتغلناه في الاخر. هنيجي بقى للاتجاه ده هو بردك اهو الناحية التانية، ادي 1، ونكمل بقية الراوند بتاعنا بالشكل ده فوق كل الغرز، فوق كل غرزة غرزة زيها. دي اخر غرزة اهي هشتغل عليها. عايزين نشتغل حلزوني، لو عايزين تقفلوا بمنزلقة هتقفلوا خلاص في اول غرزة هنا. عايزين تشتغلوا بشكل حلزوني على طول لغاية فوق، هنتنينا بقى نشتغل. يعني دي كده اول غرزة، هجيب بقى الماركر بتاعي واحطه هنا، واروح لاول غرزة واشتغل بشكل طبيعي بالطريقة دي. هشتغل بقى ايه ازاي؟ هشتغل زي ما احنا شايفين خلاص الراوند بتاعي بقى كله باللون البينك. هشتغل داير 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 كده لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا عاوزاه، اللي هو الجزئية دي بقى للقدم. هنرتفع بغرز الحشو زي ما احنا، الشكل بتاعنا بغرز الحشو زي ما احنا. اما اذا كنتوا عايزين تشتغلوا اللي هي بتكون شكل غرزة الاستك، في طريقتين لغرزة الاستك اشتغلت معاكم بيها في شراب من في جوارب، في واحد من الجوارب اللي اشتغلناها مع بعض. وفي طريقة تانية ان انت تشتغلي اللي هي غرزة البليسيه، اللي بيكون عمود امامي وعمود خلفي، عمود امامي وعمود خلفي. بس طبعا تشتغليها بغرزة الحشو، الا اذا كنت هترتفعي بقى وتزودي غرزة نصف عمود او غرزة العمود بلف. بس احنا الموديل بتاعنا النهاردة كله بغرزة الحشو. لكن زي ما قلت لك، لو عايز تشتغلي مثلا بغرزة الحشو 4 أو 5 سطور بنفس غرزة الحشو، وترجعي تعملي 3 4 سطور بغرزة البليسيه، مفيش مشكلة. اللي عايز يراجع غرزة البليسيه موجودة عندكم بردك على القناة. هرتفع بنفس الطريقة اللي ارتفعت بيها هنا كده، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا حباه بقى بعدد السطور اللي هنشوفها. وهدخل اللون الابيض بردك. ممكن لو مش حابة تدخلي الابيض تاني خلاص، بس عادي يعني، هو كده كده احنا مدخلينه من البداية بيدينا شكل جميل. كان ممكن كمان نكمل الجزئية دي بالبينك عشان تبقى زيها زي الجزء الأول، بس معلش ما خدتش بالي من الجزئية دي. يعني لازم المفروض نكون نراعي تناسق الألوان. المفروض كنت أنا ختمت بالبينك هنا، وكنت كملت كمان الكعب بتاعي بالبينك، وبدأنا من فوق بالأبيض. بس ما فيش مشكلة، جل ما لا يسهو وبرضك شكله حلو. بس أنا قلت أقول لكم برضك المعلومة اللي اعتراف بالحق فضيلة، إن إحنا المفروض اللون اللي بنبدأ بيه بيكون هو اللون اللي موجود عند الكعب. بعد كده بترتفعي باللون المختلف، وترتفعي بقى تقعدي تدرجي الالوان بتاعتك زي ما انت حابه. هكمل الطول بتاعي وارجع لكم نعمل الفيونكه مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بنكون ارتفعنا الطول اللي احنا حابينه. حابين اطول اوكي، حابين اقصر مفيش مشكله. دلوقتي انا جهزت الفيونكه، بس هعمل لكم بدايتها بلون تاني بحيث ان انتوا تكونوا عارفين برضك هي بتتعمل ازاي. هنجيب مسافة من الخيط، نسيب مسافة من الخيط بنفس طبعا الألوان اللي بنشتغل بيها، لكن أنا بوريكم مثال على لون تاني. وأقفل عقدة بداية، وارتفع طبعا عدد السلاسل اللي أنا حباها. أنا اشتغلت هنا 8 سلاسل للفيونكة، 3 4 5 6 7 8. عايزة اشتغل على ال8 دول. أنا عايزة أعمل قطعة مستطيل، هرتفع سلسلة واسيب السلسلة واروح للي بعدها في الضلع الخلفي، اشتغل غرزة حشو. ادي 1 في الضلع الخلفي اهو، 2. ليه بشتغل في الضلع الخلفي من السلاسل؟ عشان ما عنديش حرف في، واقرب حاجة اشتغل فيها ما عنديش غير ضلعين. الامامي هيكون صعب في الشغل، فالخلفي هو اللي بيكون سهل. كده 1 2 3 4 5 6 7 8.
طيب بعد ما خلصنا ال8 هرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية وهشتغل ايه على السطر التاني، وهكذا لغاية ما اوصل للنهاية. في النهاية ارتفع سلسلة واشتغل والف الشغل واشتغل على الوش التاني. بالطريقة دي طبعا بنخلص شغلنا. المستطيل بتاعي زي ما احنا شايفين بيكون طبعا برتفع اكتر من سطر 3 4 زي ما احنا حابين. هنعملها بالشكل ده، حابينها تكون هي بس كده اوكي، حابين سوري بسم الله الرحمن الرحيم، حابين نضيف لون جديد على الاطار الخارجي، نجيب لون تاني بردك، وهسيب مسافة من الخيط واعمل حلقة، وكالعادة نقفلها عقدة. هسحب الحلقة اللي على دي من الحلقتين اللي على الابرة بالشكل ده اهو. في المرة دي هرتفع سلسلة وهشتغل على الجنب بقى. هدخل هنا اشتغل بقى غرزتي، ادي واحد، هشتغل في الزوايا مرتين، اتنين، فراغ واحد. لكن الغرز اللي هي في الجناب دي اهي هشتغل في كل واحدة فيهم واحدة بالشكل ده. ده لو عايزة تضيفي لون تاني يعني كده، 1 2 3 4 اهو، رقم 5 اهو. هشتغل بقى في الزاوية مرتين او 3 حسب ما انتي حابة الزاوية بتاعتك الميل بتاعها شكلها ايه. واجي بقى على الغرز اللي كده بالعرض واشتغل على كل غرزة بغرزة زيها لغاية ما ألف الدوران بتاعي كله. هكمل الدوران وارجع لكم نثبتها مع بعض. زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو بيكون الشكل بتاعي. بقفل بغرزة منزلقة في النهاية بالطريقة دي. انا طبعا عايزة اجي النص هنا، همشي بمنزلقة تاني على الغرز دي كلها لغاية ما اجي لنص الفيونكة بتاعتي. الغرزة اللي جاية هي نص، وهفك طبعا مسافة مش كتير يعني، اسيب مسافة اقدر الفها ايه على الفيونكة من خيط وقص، واسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. الفيونكة بتاعتي ابرة التنظيف هاجي كده، هدخل هنا واجي كده كده بالشكل ده اهو. بالطريقة دي بس ايه كشكش معايا شوية بالشكل ده. وفي النهاية بعد ما بشدها كده بلف عليها جزء من الخيط بالطريقة دي. بنقص بقى الخيط ايه الابيض خلاص، وباجي هنا بالشكل ده هثبت الفيونكة بتاعتي. بتكون بالشكل ده في الجنب زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرتي النهارده في اللكلوك وفي الفيونكة، برضك طريقة جديدة اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. جربنا كده هو مش لكلوك، كل مره اقول لكم لكلوك وهو شراب او جوارب، بس عامه اللي عايز يسميه لكلوك مفيش مشكله. دي كانت فكرتي النهارده في الجوارب او في الشرابات. اتمنى يا رب انها تكون سهله وبسيطه، فكره جديده يا رب تعجبكم. لو عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا طبعا اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي.